مثل ما قلت لكم طلاب، الجزء الثاني من محاضرتنا لهذا اليوم هي about the important pathogen which called Mycobacterium. Mycobacterium, it is very important pathogen. The main general characteristic of the Mycobacterium يكون cylinder, slightly curved rod, slow growing aerobic. طبعا most important thing إنه cell wall of the Mycobacterium contain a chain of fatty acid اللي نسميها waxy wall. يعني هو الباثوجين المايكوبكتيريوم محاطة ب a thick layer of the wax اللي هذا يجعلها إنه هذه البكتيريا not stained by the gram stain. نشوف إنه المايكوبكتيريوم تختلف عن الأذر بكتيريا اللي إحنا قسمناها إلى gram positive بكتيريا و gram negative بكتيريا اللي تحتوي على السيل وول اللي هو peptidoglycan layer. وشفنا إنه according to the characteristic feature of the peptidoglycan layer راح أما تتقسم إلى gram positive or gram negative. لكن المايكوبكتيريا ما تحتوي على السيل وول مالت الجرام نيجاتيف بكتيريا والجرام بوزيتيف بكتيريا، تحتوي على واكسي سيل وول اللي لهذا إنه تحتاج another ستين اللي نسميه زيل نيلسون ستين اللي هو المعروف عندنا الأسيد فاست ستين. طبعا البكتيريا شافوا أنه تحتوي beneath the mycolic acid تحتوي على a thin layer of the peptidoglycan. شافوا أنه قسم من الكتب تصنف المايكوبكتيريوم as a gram positive bacteria، لكن هي ما تدخل ضمن الجرام بوزيتيف بكتيريا، نعتبرها acid fast stain بكتيريا لأنه تحتوي على الواكسي ماتيريال. الأذر important thing شافوه إنه هي slow growing، يعني generation time مالتها من 12 إلى 18 ساعة مقارنة بالرابد growing اللي هي الإيكولاي نعتبرها إنه رابد growing بكتيريا اللي generation time مالتها ياخذ من 20 إلى 30 minutes. لهذا نشوف إنه بالكالتشر مالت المايكوبكتيريوم يطلع لنا الكولوني after 6 to 8 weeks، بينما الإيكولاي من نحضنها خلال 24 ساعة، يعني ثاني يوم تطلع لنا الكولونيز مالت الإيكولاي. المايكوبكتيريوم نقسمها إلى obligate pathogen opportunistic pathogen saprophyte pathogen. وقلنا الشيء المهم بالمايكوبكتيريا هو السيل وول ستراكشر اللي يحتوي على الواكس أو المايكوليك أسيد اللي يكون شنو resistance to the gram stain، يعني ما تنصبها هاي البكتيريا بالجرام ستين، وتحتاج إلى ستين ثانية special stain اللي نسميها الزيل نيلسون ستين أو الأسيد فاست ستين. طبعا species of the mycobacteria the most important medically pathogens هي المايكوبكتيريوم tuberculosis، هي الكوزيتيف agent of the tuberculosis. تعرف أن tuberculosis يعني معناته السل الرئوي، والمايكوبكتيريوم ليبري اللي يسوينا الليبروسي، وعندنا المايكوبكتيريوم ايفيوم الانتر سيلولاري، والمايكوبكتيريوم كانساسي، والساكروفيشيلم، والمايكوبكتيريوم مارينيوم. كل هذا يمكن يسبب لنا tuberculosis. بس عندنا المايكوبكتيريوم tuberculosis هي إنه تسوي لنا pulmonary tuberculosis
or extrapulmonary tuberculosis يعني organ rather than the lung. طبعا دائما المايكوبكتيريوم هي تكون obligate aerobic يعني دائما تعيش بالأورجان اللي هو يكون highly oxygenated يعني يحتوي على ال high concentration of the oxygen يمكن أن يكون باللنج بالكدني بالبرين ودائما تكون intracellular infect the mononuclear phagocytes يعني وين تروح للمايكروفيج. باللنج عندنا المايكروفيج نسميه alveolar microphage إذا هي infect the alveolar microphage in the lung حتى تسوي لنا التوبركلوسيس اللي هو نسميه pulmonary tuberculosis. other type or species من الميكوبكتيريوم نسميها atypical Mycobacterium اللي هي opportunistic Mycobacterium اللي هي هم نسميها Mycobacterium other than tuberculosis اللي هي Mycobacterium para Mycobacterium saprophyticus والفيلي والintracellular. بني المايكوبكتيريوم دائما يسبب لنا disease بالimmune compromised patient يعني البيشنت اللي عندهم AIDS اللي HIV دائما infected by these opportunistic mycobacterium. طبعا regarding the pathogenicity والvirulence factor نشوف انه most virulent strain بالمايكوبكتيريوم tuberculosis هو اللي نسميه ال H37RV. طبعا هذا السترين very virulent strain. ليش؟ أول شيء لأنه هو يعتبر intracellular organism راح يتطفل وين؟ يدخل inside the macrophage. الشغلة الثانية أنه يحتوي على السلفوليبيد. هذا السلفوليبيد اللي موجود بالسيل انفلوب. طبعا هذا structure is very important structure which lead to the inhibition of the vagosome-lysosome fusion. إذا تتذكرون بالباثوجينيسيتي قلنا أن واحدة من الطرق البكتيريا أنه avoiding phagocytosis avoiding killing by the phagocytosis وقلنا أما تكون البكتيريا away from the phagocytes or reach or enter the phagocytes and then inhibit the formation of the vagosome-lysosome fusion. هي تكون داخل الفيغوسايت but survive inside the phagocyte لأنه تحتوي على السلفوليبيد اللي يسوي لنا inhibition للفاجوسوم واللايسوسوم. الشغلة الثانية إنه تحتوي على الكورت فاكتور. هذا الكورت فاكتور lead to the serpentine growth يعني راح البكتيريا تنمو بشكل مثل الحبل المبروم بحيث يكون more resistance to the unfavorable condition of the environment. هذا الكورت فاكتور also lead to the inhibition of the leukocyte migration. الشغلة الثانية إنه المايكوبكتيريوم تحتوي على التيوبركلين بروتين. هذا البروتين lead to the triggering the cell mediated immunity يعني lead to the delayed type hypersensitivity reaction and granuloma formation. نشوف إنه الإميون سيستم أو الإميون ريسبونس للمايكوبكتيريوم مو النيوتروفيل ولا الهيومرال إميونيتي. السيل
mediated immunity play important role in the pathogenesis of the tuberculosis. إذن الباثوجينيسيس مالت الميكوبكتيريوم هو formation of the granuloma due to the cell mediated immunity. إذن الميكوبكتيريوم لا تحتوي على توكسين، ما عندها لا إكسوتوكسين وما عندها إنتوتوكسين. الإفكت عن طريق الإميون سيستم. دائما هذا السترين يكون antibiotic resistance لأنه إلى القابلية أنه يسوي لنا mutation ويكون resistance to the antibiotics. السبريد of the Mycobacterium طبعا نعتبر التوبركلوسيس هو contagious disease. contagious معناته أنه infectious disease يعني lead to the infection من person to the person. نشوف أنه ينتقل الديزيز من patient to the patient عن طريق الأير، عن طريق الدروبلت. يعني البيشنت with each cough, sneezing, toe or spit بالبصاق، بالقحة، بالعطسة، بالحكي راح lead to the produce a huge number of the droplet which carry a huge number of the bacilli. دائما طبعا بس البيرسون اللي هو الاكتف or الاوبن كيس، نسميه الاكتف الاوبن كيس من البلمونري tuberculosis هو اللي lead to the transmission of the bacteria or transmission of the infection from patient or from person to the another person. نشوف انه كل open case infect حوالي من 20 إلى 25 healthy person. يعني كل واحد إذا كان ملامس إلى فد population نشوف إنه كل واحد بإمكانه إنه يعدي من 20 إلى 25 واحد عن طريق الكفنج والسنيزنج والتوكينج. لهذا صنفوا التوبركلوسيس هو disease of the crowded area، يعني خاصة or disease of the poverty، يعني هو disease المرض الفقراء واللي يعيشون بمناطق مزدحمة واللي هي يعيشون poor community. شافوا إنه كل كف كل عطسة تنتجلنا 500 دروبلت وتحتوي على يمكن إنه هذا الشخص اللي هو open case راح يولد سبل حوالي 3000 infected بكتيريا وراح يطشها وين بالair lead to the transmission of the infection from one person to the another person. وقلنا دائما البكتيريا وين تروح للأليفيولار مايكروفيج، يعني تنتقل عن طريق النوز أو الماوث تروح لللارنكس التراكيا البرونكا إلى أن توصل للأليفيولاي وتروح وين inside the alveolar microphage. predisposing factor طبعا الجينيتيك basis، يعني genetic play important role in the يكون more liable for the disease، age، stress، nutrition coexistence of the other infection. شوف إنه البيشنت اللي عنده الإيدز HIV يكون more liable or يكون more risk for the tuberculosis or mycobacterial infection. طبعا الستريس النيوتريشن إذا دائما البور كوميونيتي أو اللي هم عندهم طبعا الأنيميا اللي هم low immunity يكون liable for the infection by the mycobacterium.
الميكانيزم or الباثوجينيستي of the infection. طبعا مثل ما قلت لكم المايكروبكتيريوم ما عندها لا اندوتوكسين ولا عندها اكسوتوكسين. دائما الاميونيتي play important role بالباثوجينيسيس لأنه البكتيريا activate or triggering the immune system ويا جزء من الاميون سيستم triggering the cell mediated immunity. يعني الهيومرال immunity not important, not to play any role بالباثوجينيسيس, but cell mediated immunity play a crucial role in the pathogenesis لأنه البكتيريا راح lead to the activation of the CD4 اللي هي T helper cell and lead to the secrete of the interleukin خاصة الانترلوكين 1 والانترلوكين 2 والتيومر والانترفيرون. These lead to the activation of the macrophage. Activation of the macrophage lead to the activation of the T helper 2 and then lead to the delayed hypersensitivity reaction يعني and formation of the granuloma. شلون راح تتكون لنا الجرانيولوما؟ الجرانيولوما هي عبارة عن activated macrophage. After the activation of the T helper cell lead to the secretion of the interferon and interleukin 1 lead to the activation of the macrophage and then lead to the conversion of the راح تتحول المايكروفاج إلى الإبيثيليول cell. الإبيثيليول cell قسم من عندها راح fusion of more than one epithelial cell تتحول إلى multinucleated giant cell. إذن الجرانيولوما أو التيوبركل هو عبارة عن السنتر مالته هي عبارة عن multinucleated giant cell محاطة بالإبيثيليول cell and then activated macrophage and activated T cell and also surrounded by the fibrous tissue. إذن بالأكتيف كيس راح نشوف الجرانيولوما وراح نشوف التيوبركل موجودة بالأبيكال part of the lung. إذا كانت هذه التيوبركل موجودة near the bronchus lead to rupture of the tubercle lead to the evacuation of the bacilli to the bronchial tree and then lead to the expel or spill the bacilli with cough and with sneezing يعني ويا القحة ويا العطسة راح تطلع هاي الباسيلاي اللي راح الأكتيف كيس راح يأذي الأذر بيرسون اللي هم الملامسين إليه. الكلينيكال ديزيز دائما عندنا طبعا نوعين من الكلينيكال ديزيز اوف تيوبركلوزز واحنا دائما قاعد نحكي على البلمونري تيوبركلوزز. اول شيء نشوف نوع برايمري pulmonary tuberculosis. بالبرايمري pulmonary tuberculosis انه الاورجانيزم replicate بالالفيولار microphage and then activation of the cell mediated immunity. إذا كان patient with a good immune system راح يتكون لنا الجون فوكس يعني راح تتكون الجرانيولوما باللنج but
controlled by the cell mediated immunity. يعني الإميون سيستم راح تسيطر على المرض مجرد انه يصير تيوبركل يصير جرانيولوما، بس شنو بداخلها تكون inactivated bacilli. أو الحالة الثانية إنه التيوبركل موجودة باللنج وموجودة بالريجنال ليف نود اللي نسميها جون كومبلكس. نشوف إنه بهاي الحالة إنه البكتيريا تحيط نفسها تكون يعني walled off، تحيط نفسها بالجرانيولوما وتكون inactivated وما تحتاج إلى تريتمنت لأنه ماكو لا أي sign and symptom. إذا هذا البيشنت اللي هو عنده primary pulmonary tuberculosis صار عنده يعني depression بالimmune system، راح يصير reactivation of the tuberculosis. يعني في حالة إنه قلت cell mediated immunity lead to the reactivation of the Mycobacterium and start again to replicate and formation of the اللي سميناه إنه open or active case of the tuberculosis. طبعا قلنا دائما البكتيريا تكون بالapical part or near the bronchus. واحدة من الحالات إذا كان البيشنت متعرض على overdose of the bacteria، يعني الدوز اللي جايته تكون كلش كبيرة lead to the disease نسميه miliary TB or disseminated TB. طبعا بهذه الحالة راح نشوف إنه البكتيريا راح تسوي لنا a huge number of the small tubercle in all the lung، مو بس فقط جرانيولوما واحدة أو اثنين موجودات، شادو واحد أو اثنين نشوفه بالإكس راي بالأبيكال بارت أو بالريجنال ليف نود، لا نشوف كل اللانج تحتوي على small tubercle due to the expose the patient to the huge number or overload of the bacteria. من يتعرض البيشنت إلى overload lead to the energy or suppression of the cell mediated immunity، راح يسوي لها suppression للimmunity lead to the formation of the numerous small tubercle بحيث ويمكن إنه بعدها راح تنتشر عن طريق البلاد فيزلز وتنتشر الإكسترا إلى area نسميها extra pulmonary area والسبب لنا disseminated tuberculosis. إذن عندنا multi organ involved by the tuberculosis، يعني إضافة إلى اللنج اللي نسميه pulmonary tuberculosis أكو extra pulmonary tuberculosis، يعني يمكن أن يكون بالبرين، بالبون، بالكدني، بالليفر، باليوترس، بالانتستين، هاي كلها نسميها بالليف نود، كلها هاي نسميها extra pulmonary tuberculosis. المين complication للتوبركلوسيس يمكن أن نسوي لنا meningitis، pleurisy، يمكن أن نسوي لنا disseminated tuberculosis يعني kidney tuberculosis بالspine بالبون بالjoint miliary tuberculosis. important
sign and symptom بالpulmonary disease. طبعا عندنا المهم هسه الpulmonary tuberculosis. دائما طبعا يكون اللنج involved، بتسوي لنا shadow of tubercle، نشوف shadow بالجرانيولوما، والبيشنت عنده كف، عنده afternoon fever، عنده with cough hemoptysis, weight loss and night sweating. التريتمنت of tuberculosis، طبعا دائما التريتمنت مالت التوبركلوسيس need long time، يعني حوالي من 6 months to 1 years. طبعا اكو different regime for the antibiotic، ودائما كل ريجيم بالتريتمنت على الأقل يكون 2 drugs or more، يعني من 2 drug or 3 drugs or 4 types of antibiotics. ليش هذا؟ to avoid emergence of the resistance، يعني حتى نمنع الانتيبيوتيك resistance، لأنه بما أنه تحتاج for the long time، إذا أعطينا one drug راح البكتيريا يصير عندها adaptation، راح تتعود على الدراجز and then lead to the mutation and the production of the resistance. طبعا الduration تعتمد على severity of the disease. يمكن طبعا بالبداية إنه نعطي for 2 months الريفامبين، الأيزونيزايد والبيرازيناميد والإيثامبيتول. بالنيكست 4 months نعطي بس الريفامبين والأيزونيزايد. نلاحظ إنه قلنا المايكوبكتيريم تكون دائما resistance for the antibiotic، لأنه العلاج يحتاج for the long time، راح يصير عندها adaptation وتحاول إنه تسوي mutation وتطلع لنا gene for the antibiotic resistance. بهذا نشوف multiple drug resistance very common. أهم شيء طبعا بما أنه هو contagious disease، إذا لازم إحنا نسوي له control and prevention. أهم شيء بالprevention بالcontrol هو الimmunization. يعني شنو؟ الفاكسين. نشوف إنه الفاكسين كل إحنا نعرفه هو الBCG فاكسين، واللي إحنا كل إحنا ملقحين الBCG فاكسين هو عبارة عن باسيلاي كالميت جورين، اللي هي على اسم العلماء اللي اكتشفوا هذا الفاكسين. هو عبارة عن attenuated strain derived from the Mycobacterium bovis. طبعا وهذا أثبت نجاحه، لأنه يعني give protection against the tuberculosis. ونشوف إنه هسه بالرجيم مالت اللقاحات عندنا خلال أول أسبوع كل طفل ينولد خلال الأسبوع الأول لازم ياخذ لقاح الBCG. قسم من الدول الأوروبية اللي هم سووا eradication، يعني قبل 50 سنة أو قبل 70 سنة سووا eradication للTB، قاموا ما يضمنون الBCG من ضمن اللقاحات، واللي هو بس عندنا بالدول النامية اللي هو لحد الآن عندنا كيسات مالت الTB، فإحنا مدخلين بالرجيم مالت اللقاحات إنه بخلال الأسبوع الأول لازم كل طفل ينولد ياخذ الBCG اللي موجود، اللي دائما هسه كل واحد يشوف إنه أكو ندبة بالكتف مالته هي هاي اللقاح مالت الBCG. وشافوا إنه يحتاج إنه كبوستر دوز
للبي سي جي. فإحنا دائما يعني ورا 25 سنة و 30 سنة نسوي في تيست بسيط اللي هو التيوبر كلين تيست، نسويه حتى نشوف إذا طلع بوزيتيف معناته إنه إحنا عندنا immunity against the tuberculosis. إذا ما طلع بوزيتيف طلع نيجاتيف معناته إنه نحتاج إنه نسوي أو نعيد البي سي جي. أو هسه حاليا شافوا إنه ورا 15 سنة أو 20 سنة لازم نعطي بوستر دوز للبي سي جي. طبعا التوبركلين تيست is very important test for the screening اللي نسميه ماتوكس تيست. سكرينينج شنو يعني؟ حتى نكتشف الحالات اللي عندها التوبركلوسيس، ومو شرط انه كل بوزيتيف توبركلين تيست انه هو اكتف التوبركلوسيس. طبعا التوبركلين الميكانيزم مالته هو عبارة عن سيل ميديتد اميونيتي للبروتين purified derivative، لأن هو عبارة عن بروتين ناخذه من البكتيريا ونحقنه الانتراديرمالي، وراح نشوف to list the cell mediated immunity. يعني الميكانيزم مالته أو البروسيجر مال this test إنه لازم نحقن من 5 إلى 10 مل من المايكروبكتيريوم توبركلوسيس انتيجين اللي هو نسميه بروتين بيوريفايد ديريفاتيف البي بي دي intradermally، ونقرأ الريزلت after 48 to the 72 hours. إذا طلعت لنا rate in duration يعني نشوف إنه في تصلب أو thickness تحت الجلد نقيسه إذا شفناه من 10 مليمتر فما فوق معناته إحنا عندنا strong cell mediated immunity. إذا أقل معناته إنه عندنا a weak cell mediated immunity. هسه راح نشوف شلون راح نستفاد. نشوف إنه إذا عندنا positive tuberculin test ما بالضرورة إنه يكون البيشنت عنده تي بي، لأنه البيشنت اللي ماخذ لقاح همينه راح يطلع لنا positive tuberculin test. إذا كان عندنا إيش وقت يطلع لنا false positive؟ إذا صار عندنا cross reaction with other Mycobacterium. إذا false negative شو وقت يطلع لنا false negative؟ إذا patient عنده immune suppression. إذا تتذكرون قبل شوية قلت لكم البيشنت اللي يتعرض a huge number of the immunity a huge number of the Mycobacterium يعني يتعرض إلى overdose راح يصير عنده ملياري تي بي. ليش يصير عنده ملياري تي بي؟ لأنه هذا الأوفردوز lead to the energy يعني suppression للإميون سيستم. فإذا كان suppression هو عنده ملياري تي بي بس يطلع التوبركلين تيست مالته نيجاتيف due to the immune suppression. إذا patient عنده positive tuberculin test لكن negative X-ray معناته البيشنت إنه شنو؟ ماخذ لقاح immunized. إذا إحنا نقدر نسوي التشخيص عن طريق الإكس-راي وعن طريق الساينس سيمتوم وعن طريق التوبركلين تيست. إذا توبركلين تيست بوزيتيف وما عنده إكس-راي
no cavity يعني ما عنده جرانيولوما، إذا هذا البيشنت عنده previous contact يعني معناته ماخذ immunization. إذا البيشنت عنده positive tuberculin test و positive x-ray معناته هو إيش عنده هذا؟ عنده TB ولازم نسوي confirmation by culture. إذا negative التوبركلين تيست و negative x-ray معناته هذا لا عنده التوبركلوسيس ولا ماخذ لقاح، إذا هذا لازم يحتاج إلى لقاح لأنه يكون highly susceptible to the Mycobacterium tuberculosis infection. إذا إنه البوزيتيف سكين تيست مو يعني دائما إنه هذا يكون active disease، يمكن إنه هو تعرض للبرايمري كونتاكت ويا الانتيجين مثل الفاكسينيشن. طبعا طلاب خلصت محاضرتنا عن مايكوبكتيريوم، بس إن شاء الله أريد أحكي لكم إياها إنه حاليا يمكن أنتوا سمعتوا قسم من البيبرات شافوا إنه أو سووا دراسات خاصة ضمن الوباء اللي هسه عندنا على الكوفيد 19 إنه شافوا الفيرولنس مالت الفيروس يكون أكثر، شافوا بالدول الأوروبية يكون more virulence بالدول الأوروبية أكثر مما بالدول الآسيوية أو اللي هم عندهم لقاح BCG. شافوا إنه الدول الأوروبية بالفترة الأخيرة يعني last few decades ما يعني لغوا لقاح BCG، فشافوا إنه الفيروس يكون more virulence than الدول اللي البيشنت اللي هم ماخذين BCG لقاح. شافوا هاي طبعا شغلة مو مؤكدة، بس شافوا قسم من البحوث إنه اللقاح BCG قلنا لقاح BCG lead to the activation of the cell-mediated immunity. The cell-mediated immunity will protect or lead to kill the intracellular pathogen. بما أنه البكتيريا خاصة الميكوبكتيريوم يكون intracellular pathogen، والفيروس همينه الكوفيد 19 همينه هو يكون intracellular ويكون باللنج ويدخل للمايكروفيج، فشافوا اللي عنده good cell mediated immunity يكون تأثير هذا الكوفيد أقل من البيشنت اللي هم ما ملقحين BCG. معناته إنه اللي ملقح BCG عنده good cell mediated immunity. طبعا ومثل ما قلت لكم إنه المايكوبكتيريوم تعتمد الباثوجينيسيس مالتها على delayed type hypersensitivity reaction، يعني تسوينا جرانيولوما. الكوفيد يختلف عنها، الفيروس إيش راح يسوينا؟ يسوينا سيتوكاين ستورم، يسوي عاصفة السيتوكاين، يعني lead to the activation of the cell الإميون cell to produce pro-inflammatory cytokine. يعني الفيروس راح يسوي activation للبرو-inflammatory اللي هي الانترلوكين 6 والانترلوكين 1 والtumor necrosis factor، بينما عندنا البكتيريا تسوي لنا activation الجاما انترفيرون اللي يسوي لنا اكتيفيشن للمايكروفيج تحولها إلى الإبيثيل يسوي لنا جرانيولوما. لكن الكوفيد يشتغل وين؟ يشتغل على البرو انفلاماتوري سايتوكاين اللي يسبب لنا multiple
organ failure، يسوي لنا destruction للالفيولاي، ويسوي لنا destruction للwall والblood vessels and lead to the hypoxia. إذا التأثير الكوفيد يكون أقوى لأنه راح lead to the cytokine storm اللي يسموها عاصفة السيتوكاين. وشافوا أنه قسم من البحوث مثل ما قلت لكم أنه الملقح بي سي جي يكون أقل تأثرا من البيشنت اللي ما ملقح بي سي جي، لأنه على نظرية أو على افتراض أنه هذا اللي عنده لقاح بي سي جي lead to the triggering يعني عنده مخزون immune cell mediated cell، يعني اللي هي تهاجم الانتراسيلولار باثولوجي. طلاب طبعا بالنسبة للمحاضرات لحد الآن يعني لهذه المحاضرة انتهت. لضيق الوقت طبعا قسم من البكتيريا اللي المفروض لازم نعطيكم إياها الكلاميديا السبايروكيت، بس راح نختصرها وما نقدر نلحق إنه نعطيكم إياها. بالنسبة لمحاضراتي هاي آخر محاضرة، حاولت إنه أنطيكم الموست important pathogenic bacteria اللي هي يمكن إنه تصادفكم بحياتكم الطبية واللي لازم عندكم معلومات عنها، اللي هي النايسيريا مننجيتس والنايسيريو غونوريا الإيكولاي السالمونيلا الشيجيلا والمايكوبكتيريوم والإتش بايلوري. طلاب إذا عندكم أي سؤال أو أي استفسار أو أي شيء أنتم ما فاهمين عن المحاضرات اللي أنا أعطيتكم إياه، يمكن أنه تكتبوا لي عن طريق الكلاس روم، وأنا حاضرة لكل سؤال أو استفسار أو توضيح أي شيء أنتم ما فاهمين. شكرا جزيلا.